تربحك يا عين على الله لا يتربح وجوهك كسر. شنو هذا؟ الشوفة. شد روحك. تروبيك ما مكشوف اياه. لا شفتك شفتك. ابي توتي. ما شفت انا. ابي توتي، وش كاين؟ ما شفتوش، ما شفتوش يشوف. صب عليه النوم. هيا قام، اطلع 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 اطلع. تشروا عديتكم بالغلاء وتموتوا في الغلاء. ابي توتي، صباح الخير، اطلع اطلع اطلع. شوية يا رجل، لا اله الا الله. خلاص ابي توتي، خلاص لاباس عليك. شوية لاباس. يعني خلاص انا نعاونك، هيا نعاونك. هيا وش هذه الروضة؟ يا ودي مزيان جابكم ربي. كان يقتلني، الله لا يتربح، طلقوني عليه. وهذه عليك. والله نصلح به القدرون. خلاص وراح غنو، خلاص عمي توتي. الروضة هذه علاه لا؟ الروضة هذه دايرها على العين، دايرها على العين هذه الروضة على العين باش ما يعينونيش، راها تتبع فيا العين. بصح وين راح ديرها؟ راح ندير في كل chambre روضة وندير حافر تاع عود في الباب. ايه. هيا يا عمي توتي، الحمد لله خرجت سلامات سلامات عمي. الله توتي. هيا يسلمك. خلاص، هيا. بالعقل برك. يا ودي مش طايق. العين وش دارت ها؟ هبط لي السكر الله. واش قصدي خو؟ من la maison حصلوك في هاد الصوت من la maison هذه. جيب الطوموبيلات من la maison. قصدي يا صاحبي نهضر معاك، خلينا من la maison. واش دخلنا في la maison هنا؟ نهضر معاك. لا عندك لا عندك تكون صريح، لا عندك بعدني صايم، لا عندك لا عندك انا صايم، لا عندك صايم. اصبر، كنت خلاص خلاص، انا شفت انا لا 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 نقول لك خلاص، انا نقول لك خلاص، يا لا لا. رمضان بوك. شبع عليك. رمضان. شبع عليك. هيا ديرني مشاريع، هيا الصحة، هيا خويا ديرني، خلص ديرني بالعقل، انت ما ديرني الصوني ها ما تبطانيش ها. هيا روحني روحني روحني، هيا روح اخلي روح روحني برك روحني، هيا جوزني ما تبطانيش قاريني لها، روحني روح. ايه دوك انت نشرب لك batterie غير. عزيز اما قعدني دوك نبعث لك جماعة يطبعوا. هيا وليني من انت. اخو هاك ندير لك الصرف، انا نعطيك 10 mille خاص انت درتني بطا. تعس بمليون. درتني بطا درتني بطا، روح ربي يسهل عليك الخو، روح. بارك الله فيك. روح خليني بلاصة، كاين ناس يبغوا يديروني كاري. كاري كاريني درني خرج هدا اريال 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 اريال، c'est bon، روحنا روح روحنا direct، اروح الخو اروح انت ممكن. زيد زدني شوية زدني شوية، ارنو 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 او قاري يوم تاع السكنيون. ما يدورنيش هذا، c'est bon c'est bon. الخو تبان ماشي ما تقاري هنا، خلصنا l'avance. لا تبغي تعطيني 10 mille ساعة طولتني فوق ساعة تزيدني. اسمع ايه بعد من الكتاب 10 mille هاك، يعطيك الصحة يا ولا انت خاصني لو. واش السعيد؟ حين عطاتك الدراري دير لي مشاكل، قول له بعثني من تما. نسقسي فيك انت، واش دخلني في الدراري؟ انت واش راك دير هنا؟ واش راك تخدم؟ واش هاد الهراوه؟ واش انا ندير لي عسا. تاعش؟ تاع ندير لي parkingueur. Parkingueur. نقول لك اخاني. اه. هذه كيما نقولوا حنا تاع تجي لك اعطيني جيبني الدواء شريني، c'est bon. انا قلت بلي dorénavant البنادم يدير يتكل على روحو والحمد لله مادام كاين طوموبيل هكا ديرني garer ديرني stationner. راك نافع روحك، كرسي parasol كلش. يعني بان اللي بعت اللي يجيبوني تاع الاخر مازال ما جاني. واش هذا الاخر؟ يجيب لي واحد الكاسكيت ساعة ساعة ندير tout هكذا تاع ال parc، alors غالي ديرني الدوايخ. ايه وكي راك تخدم السعيد هنايا، شكون اللي عطاك التسريح باه تعس الناس وتقبض خانية. الدراهم؟ شكون عطاك خانية التسريح؟ خانية خانية. ايه واش؟ دوك الناس يديروني مشاكل رجل كان اسمعها. انا نقول لك واحد بالك يا إيه. يعني فاش مليح انا خليك ما نقولوا حنا نديرني stationner، ديرني poste تاعك، ما ديرنيش سرق، ما ديرنيش رودا، ديرني ما راك عساس في العمارة هنايا. اعطينا الصحيتو. شوف لي خاني، انا شو بغيت نقول لك بيناتنا، قولني الصحة. نقول لك الصح. هذاك الدلاع تاع البارح جاك بنينه. كليته oui. إيه بهذاك درام تاع ال parking يعني عرق جبيني. c'est pour ça كرشي بيتها توجع فيا. انا ما مدغتوش مليح ما كان درت. اني نهضر معاك ونعاود، لازم تفهمني. هنا شكون عطاك التسريح؟ انا عند خالي نجيب لي التسريحه. الناس يجيبون بلديه، يجيبوني بصح انت خالي. إيه مالا خالك ما عطاكش تسريح. انا ما تخدمليش هنا الفوضى وتحكم لي الطوموبيل تجي يقاريو. حنا هنا رانا حومه هلا تا déjà ما لقيت ما دير باش تروح تخدم خدمة واحدة اخرى. لا لا، دوكا تهرب لي في راسك وتسريح. وشحال راك تصور في ال parking؟ هو تلها. لا. تاع كان تاع 10,000، كان تاع شحال 8,000. تصور في النهار؟ درني كيما نقولوا سي 700، 800. شنو 800؟ مليون. مليون. اليوم شحال دبرت؟ اولا بس خلات انا عطاني دريمان، عطانا جوج اربعة، يعني لاباس لاباس. لا. ندير لك خلي. ندير لك هكا. الا نعطيك التسريح لازم نسرح انا ثاني. voilà هذا الظلام تاعي تاع كيما دير لي parking. لا لا لا، خدم على روحك. انا نهار كامل تطبطب عندي في الدار، كل خطره يعطيني سلف لي وسيلي. درك مادام تخدم parkingueur انا راني في الدار اللي تصور، انا ندير غير الكواغط وانت تصرف ليك. الله يسهل عليك. تسمى دير لي الدراع. ندير لك الدراع وفوق الدراع. شنت كيما تجي قاري تقول تعطيني 5000، انا تجي تخدم 5000 ندي 50,000. دير لي تحقرنا. نهاجرك وسميها كيما تحب يا اخي، العمارة عمارتي. اخدم انت. نخبطك لهذاك الراس تاعك، ندورك نوري لك السينما كيفاش دايرة. زعما لعبت لي كي الدراري، رميت لي الصرف ورحت. والله العظيم اسيدي غير سبحان الله، قال لك الرزق يجيك حتى لفمك. شوف ترفد يا عمر، رفد. مكتوب حد لا يدي حد. هاتهم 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 هاتهم. شفته؟ يا الواحد شوف اسيدي. الله يبارك الله يبارك. هضره زوج قال لي راني parking ودير لي بعد parking لازم لك التسريح. نخطرك الحاجة، انا نقول لك ما تسمعش الهضرة. واش؟ هذا يقول لك الحاج ان الله لا يخليني نحط الرحمة بين زوج، بصح هذاك السائل تاع عنف، وكنت انا نقابر فيه من الطاقة، قلت غير يغلط. قالوا ليه قالوا ليه قالوا ليه قالوا ليه، روحي روحي روحي. خلي الحاج. نحيناه. وكان انا نستكلف. دوك نجي عندك الحاج. واش؟ منا وجاي انا. انت خير منه هو. انا كنت وهاك ها. والله غير خير منه. العشية نجي نحاسبك 17% تاع TVA ما نحيهاش. هيا صحي تاع عمر صح. وهذه واش يدير بها انا؟ هذه هي تاع المشاكل. ما يدير بها والو. انا خاطي العنف اللسان الحلو. لا لا، كي عاد يشرك في فمه والله يا هو ما يزيد يخلي قاري، وانت اخدم هنا على روحك دبر راسك. انا نخدم. خليه هو. انا نخدم. انا نقول لك حاجة، اول parking ب 15,000. دبر راسك. 10,000 تاع ال parc و5000 تاع الظرافه. صحيت. حلاوة اللسان، قال لك اللسان الحلو يرضع اللبه. يعطيك الصحة. عليا الحاجة. هيا تالي لسانك روح برك انت. قاري. منه. اي. يا مرحبا يا مرحبا يا ضيفنا، لو زرتنا لوجدتنا، نحن الضيوف وأنت رب المنزل. قاري واروح، قاري قاري خويا قاري، اروح منها اروح قاري. رايح تا رايح. يعني انت درني خدمة انت، انا نخدم تاع ال parking، انت تجي ديرني parking. الله غالب كاتب اخوي، انت ما تعرفش تخدم. كون من الاول قلت لي نديرو انا وياك 50-50 كون راك خدام معايا. انت روح تجري دارتها من روحك. هيا روح الله يسهل، خلينا نخدموا روح. وما دام نكريك هذا نكريك 200,000. ما تكري لي والو، هذا تاع الحاج انت déjà راه يسهل فيك. مازالك دير في المشاكل مازال. اما لا تقول الحاج يغطيك. يغطيني الحاج، يغطيني ويغطيك. قاري قاري مرحبا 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 بكم مرحبا، هاني جاي. نقول لك حاجة بصح واش نديرو؟ عيطوا لي واش هذا التشنه في وجوهكم؟ راهم كاين مطالع هكذا كيما ما تخمرش مليح على المطلع وتكمش. ربي ما تزيدش تكمل علينا يحم بابك. لا ما نكملش عليكم، واش بكم؟ ما عندناش ملاح. واش بك؟ قولي له ولا نقول له بوي هذيك صاحبتنا اللي كي كنا صغار كانت تقرا معانا، شفا عليها هذيك يا بوي. بنت من؟ هذيك بنت اسمه هاك شافي عليها. راح تتزوج هاد المراة، كتب عليها ربي وراح تتزوج. قال لي بويها راه بويا على بالك طاحت في واحد الزهر، واحد الزهر يا بوي في الافلام الهندية والتركيه ما كاش. شوف بابا دوك هي عرضتنا العرس، ما نكذبش عليك، خليني نقول له دوك هي عرضتنا العرس، ما عندنا لا دراهم باه نشرو ال cadeau، ما عندنا باش نلبسو، ما عندنا باش نسقمو روحنا كي نسا. صحيح اخي، هي اللي تزوجت، انتم اللي تزوجتوا يا اخي، انتم راكم مزوجين من عام ان شاء الله، راكم قدو انتم انطريطيه تاع الزواج قدم. معليش يا بابا، بصح روحوا هما مسقمين، انا بنات الحاج الاخضر. والله نروحوا هكاك طلابات ابوي. يا تبانوا لي مازلتوا صغارات. هاو رجالتكم ما تقول لهم والو، هذوك طالق واحد تالع لي في ال parking، واحد يجري لي عقاب الطوموبيلات، الاخر يبيع في القش. يا بوي هنا راهو المشكل. واش؟ هذه صاحبتنا حكينا معاها، قصرنا معاها، عندنا بزاف ما شفناهاش. إيه؟ يعني تفكرنا الايام. واش راكم باغيين تقولوا؟ شوف يا عبروا. بابا، راجلها عنده خاوته اللي هي في الخارج. لا لاباس به. لاباس به، واش من خيرات، واش من دراهم، واش من طوموبيلات، واش من فيلات، دوك الوزيناوات. في فرنسا. إيه، عندهم لاباس إيه، بهم. إيه. عنده زوج خاوته ماشي مزوجين. كانوا، لا لا، كانوا مزوجين étrangères. هي بالقاوريات. بقاوريات، وقال لك حبوا يدوا بنات البلاد. اللي طيب واللي كيما حنا بوي هكا بنات الدار، بنات حبوا نساء تاع دار، نساء تاع بلادهم تاع الجزائر. و حنا خممنا يا بوي. واش خممت؟ خممنا هذاك السعيد وهذاك عمر يا نمار منهم يا بوي، ما يصلحوا والو يا بوي. بنات الحاج الخضر راهم في الميزيريا، مادام هاد الناس حبوا يتزوجوا وحابين تزيريات. هي هضرت لهم علينا. حنا قلنا نديروا affaire. زعما خممنا انا وياها. نتزوجوا بهم ونعيشوا الله الله يا بوي، نريسبيري حتى انت ما نزيدوش نتالبوك يا بوي. بابا على بالك واش عندهم؟ باباهم عنده واحد العمارة خير من هادي في باغي، وحاب يدير échange بوي. يا بابا. يتسمى حنا نعطيو له العمارة تاعنا وهو يعطينا العمارة تاعو، building بوي، building يقولوا له. هذه ملاك من بعد فطنتوا، كنتوا راقدين ومن بعد فطنتوا؟ لا لا. يا بابا نعم. منامه ولا واش؟ لا لا بوي صح. تبان لي منامه انا هذه، نمتوها كيف كيف. انا مانيش فاهم، قاعد بويهم عنده عمارة، انتم تزوجوا في رواحكم، يسمى لا رجاله لا والو، راجل عنده المال، والله غدوختوا. يا بابا كرهنا المعيشة تاع الميزيريا والدنيا يا بابا. قعدنا نهضروا انا وياها، قلنا نعاونكم. عاونا بوي. قلنا نديروا affaire ونزوجوا بهم ونطلقوا يا اخي، حنا نطلقوا كرهنا منهم. والله. شحال كل خطره يقولنا نطلقك؟ لا لا. انا كل يوم نصبح عليها ونرقد عليها. فابغض الحلال عند الله هو الطلاق السيدي. ايه يا بابا. انتم كما رايحين واش مضامنين بلي هذوك اللي خير من اللي هذو، بالك تلقاهم كيف كيف، بالك تلقاو واحد اسمه السعيد والاخر اسمه عمر. واسمه على روحه، على الاقل نعيشوا ياماتنا يا بوي. اموال هيه ماشي. ما هما عمر والسعيد نطيشوهم. يا بوي الله يعيشك يا بوي، شوف يتلقونا ولا نهربوا يا سيدي، هيا نهربوا. والله لحقت الهربه في كينغ صافي. يا بوي على مليحة تفيقوا. ماناش حابين نفيقيو يا بابا، بصح بينا قلنا ما نربحوش دعوي الشر تاعك برك، انت تكون على بالك وما نربحوش دعوي الشر. خلاص يا سيدي، مادام تعرفوا تخموا انتم، سمعنا دوكا تقولوا نعطوا له العمارة، هو يعطينا العمارة لهيه، نروحوا لهيك وهما يجوا. نديروا affaire وتتزوجوا انتم بهذوك. والسعيد وعمر نطيشوه. وهذا ما عندوش خواتاتهم، عنده خواتاتهم بنات، عنده بالك عنده زوج خواتات. وخواتاتو عليها بوي. إيه باش الا عنده زوج خواتات نديروا affaire مليحة، نزيدوا ندوا معنا عمر والسعيد مساكن ما نخليهمش، نزوجوهم بالبنات هذوك اللي هي même هما يتمتعوا. يا بوي راك معنا ولا ضدنا؟ non راني ضدكم، راني مع الحق انايا. كيفاش الحق ابوي؟ هاو انتم حابين تتزوجوا ديروا affaire وهما لا لا. بصح ابوي هما يصبحوا عليك، مصروفهم نتايا، تعيش فيهم انت، تلبس. هما والله ما كانش يا هكذاك. السعيد عمر ابوي عمر عمر، اروح السعيد، اروح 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 اروحوا. اروح شوف راه كاينه واحد القصة يطبخوا فيها هاد الشواطن هادو، هذا رمضان وما يخموا في واحد التخمام، جاب لي فكرة تاع فرنسا. احكيوا له على العرس والعماره، احكيوا لرجالتكم، هما اللي يطلقوكم هما اللي يزوجوا بكم. انا منكم. خير ان شاء الله. قولي لي برك واش درتو la réunion contre علينا؟ لا لا. على كديريني نغز. لا لا داري يوجع. لا. واش اللي راح تدخلي اليوم كلتوم والله هضروا. والله غير بابا هو اللي سبب المشاكل يا خويا. انا كي تقولي لي الاب نتاعك انا نقول له خاني ناس ملاوح، تقولي لي ديري مشاكل هذيك ما درتي له دوك نعيطنا وهو يقول لي واش كاين. اخالي سعيد. لا سعيد. ايا نقول لك عمر. اخالي عمر. عمر ما تسمعش ولا والو. ما درنا والو، شوف جبنا له واحد، شوف نقول لك الصح صح. قلنا له affaire. اخه ما دينا لا ميغري لا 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 كاردينا رجالنا.